حتى الحوت الذي ابتلع يونس عليه السلام يذهب إلى زيارة القبر المنسوب إلى الحسين رضي الله عنه في كربلاء. نعم، لأنهم يزعمون أن هذا الحوت كان موالي، لأنهم يزعمون كما في كتاب مدينة المعاجز لهاشم البحراني أن الحوت الذي ابتلع يونس عليه السلام ابتلعه لأن يونس أنكر ولاية علي أو رفض الإيمان بولاية علي بن أبي طالب فابتلعه الحوت. قام الشيعة كما سنرى الآن برسم أو بصناعة تمثال على هيئة حوت، وجعلوا هذا الحوت فاتح فمه كناية على أنه ابتلع يونس، وكتبوا على ظهر هذا الحوت: وذنوني إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه الآية. وأخذوا يسيرون في شوارع العراق على سيارة كبيرة واضعين عليها تمثال هذا الحوت كناية على أن حوت يونس يزور القبر المنسوب إلى الحسين. شنو الغاية والهداية؟ وذنون إذ ذهب مغاضبا. بسم الله الرحمن الرحيم. شنو الغاية والهداية؟ هاي بيعة يونس نبي الله. هي بس جاء بعد الإمام الحسين. موكب جمهور شو هذا النبي جو نايم ماخذ راحته نبي يونس. الآن ستروا المقطع الآخر والجنب الآخر للحوت في فيديو آخر مكتوب عليه أن يونس عليه السلام نادى في بطن الحوت يا علي. كان يونس ينادي وهو في بطن الحوت يا علي حتى ينجي علي بن أبي طالب عياذا بالله. يعني أشركوا بالله تبارك وتعالى، وقلنا واضح للجميع. أما أنهم الآن يتهمون الأنبياء بالشرك، وأن يونس عليه السلام كان ينادي في بطن الحوت علي بن أبي طالب، مع أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه أن يونس قال: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فمن أين علم هؤلاء المشركون أن يونس عليه السلام كان ينادي يا علي؟ لا تتعجب، إنه دين الشيعة، شعائر حسينية أم وساوس شيطانية.